بإحدى المصحات بمدينة الدار البيضاء يرقد الفنان ميلود الحبيشي إثر تعرضه لحادثة سير مروعة على متن سيارة بالطريق الرابط بين مدينتي مراكش وبنكرير. الفنان الممثل كان متوجها رفقة السائق صوب مدينة الدار البيضاء بعد انتهائه من تصوير فيلم سينمائي بمدينة زاكورة، حادثة أصيب على إثرها الاثنان بعدة كسور. وكان باقي خاصني نكمل ال tournage اللي عندي بالنسبة للسلسلة اللي كان تقوم بها حاليا، فكان من المفروض خصني ندخل شوية الصباح بكري وخرجنا في الليل. يعني هو سفر عادي، ماشي شي حاجة اللي هي غير عادية، ولكن القدر شاء اننا ملي بغينا ندخلوا لبنكرير واحد الوقت تضربات الطوموبيل مع الجنب ديال الحيط اللي كاين في الوسط ديال الطريق وتقلبتها. وعاد اتصلنا باش جابوه لهنا للدار البيضاء، جبناه لل clinique وعنده جوج هرسات في الكتف وجوج ضلعات تا هما مهرسين وبعض الجراحي وهادي. ومن بعد ان شاء الله واحد اليومين عاد يديروا له، دابا دايرين ليه traitement على حساب دوك الضلعات، ومن بعد واحد اليومين ان شاء الله غيديروا له العملية. أصدقاء ورفقاء الفنان ميلود الحبيشي من الوسط الفني ما إن سمعوا الخبر حتى أتوا للاطمئنان على صحته. جينا كنداروا هنا باش نشوفوا، لان عندنا عشرة طويلة، يعني قلت لك من الستينات وحنا كنتعرفوا وحنا اخوان وداك الشيء، فخاصنا نكونوا هنايا راه من البارح وحنا هنايا في ال clinique، كانوا شي اجراءات طبية وداك الشيء دارت وهذا وهذا. واليوم اللي انتم دابا شفتوه راه كيتسنى الوقت فاش غادي يدير العملية ديالو. وتمنياتنا بالشفاء العاجل للفنان المسرحي والكوميدي وعودته سالما إلى أسرته الصغيرة وعائلته الفنية.